بداية عام 21 وأرخص جهاز بتقنية ال 5G الموتو جي 5G. وش الاسم يعني ما أدري شلون أبدأ الحلقة. موتو جي 5G لا وشو موتو جي 5 موتو جي. نبدأ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم فيصل السيف. وبالفعل هذا أرخص جهاز بتقنية ال 5G مع بداية السنة. شوف هذه الخصائص حقت شغل فلاش كثر ما قعدت أشير فيه. الجهاز هذا يجي بسعر 999 ريال وقت ما سويت هذا الفيديو. شريته على أساس إني أسوي محتوى عنه وأبدأ أتكلم عن تقنية ال 5G كيف إن شاء الله بعام 21 حتكون أجهزتها أرخص من المعتاد، ومتوقع على نهاية السنة نبدأ نحصل على أجهزة تصل بالسعر إلى 600 ريال حسب توقعاتي الشخصية. يعني تقريبا قاعدين نتكلم على $150 تجيب لكم جهاز بال 5G. كذا نعرف إنه 22 كسنة حيكون ال 5G انتشاره جيد جدا. هالجهاز هو يستاهل أو لا؟ خليني أعرفكم عليه بشكل كامل. أبدأ بتصميم الجهاز اللي مصنوع من مواد بلاستيكية. الجهة الخلفية لماعة وتجي بنتوء في الزاوية يحتوي على الكاميرات الخلفية، وفي المنتصف يجي بشعار الام الخاص بموتورولا ويحتوي على مستشعر البصمة. الواجهة الأمامية أكثرها شاشة وتجي بدائرة صغيرة في المنتصف تحتوي على الكاميرا الأمامية. وزن الجوال 212 جرام وسماكته أقل من السنتي ف 9.9 ملم. الموتو جي 5G يجي بمعالج الكوالكوم سناب دراجون 750G ب8 أنوية بدقة تصنيع 8 نانومتر. يدعم تقنيات الاتصال حقات ال 5G، وأيضا المعالج الرسومي هو الأدرينو 619. في اختبار الجيك بنش 5 على طول الجهاز عطى 639 نقطة في النواة الواحدة، وفي الأنوية المتعددة عطى 1469 نقطة. وقدامكم مقارنة بينه وبين جوالات أخرى تم مراجعتها في القناة من نفس هذه الفئة، ونتكلم على الفئة المتوسطة. في تجربة لعبة بابجي اشتغلت بسلاسة جيدة على الإعدادات العالية. يجي أيضا في جهاز الموتو جي 5G نمط الجيم تايم وقت اللعب اللي يقدم مجموعة أدوات تساهم في تحسين تجربة الألعاب، زي إمكانية التقاط صورة للشاشة، حجب التنبيهات زي المكالمات والرسائل وغيرها من الإمكانيات الأخرى. وزي ما ذكرت لكم البطارية 5000 ملي أمبير. تدعم تقنية الشحن السريع بقوة 20 واط، وبحسب موتورولا فشحن 15 دقيقة بيعطي الجوال 10 ساعات من الاستخدام. طبعا هذا الشيء قد يختلف بحسب استخدام الشخص والكرف. شاشة الجهاز 6.7 إنش بدقة الفول اتش دي بلس 2400 في 1080 من نوع ال LTPS. الشاشة تدعم تقنية ال HDR10 وتمتلك ال 394 بكسل لكل إنش، والشاشة تيجي بتردد ال 60 هرتز، وعلى فئته يعتبر سعره جدا ممتاز لهذه إمكانيات بالذات الشاشة وغيرها. قبل ما أكمل بهالجهاز الرايق اللي شاريه بنفسي، أتمنى تساندوني بشيء محدد، تضغطوا لايك وتعطوني تعليق على هذا الفيديو. هذه الأمور ما تجيب لي فلوس أبدا، ولكن تحسسني أنه بالفعل في ناس كثير قاعدة تشوف ومهتمة في هذا المحتوى. وخلنا نرجع الحين للموتو الجديد. أكمل بهالجهاز اللي جاي مبهر من ناحية التوازن بالإمكانيات بوجود 3 كاميرات خلفية. الأساسية بدقة 48 ميجا بكسل تجي بتقنية البكسل الرباعي كواد بكسل. الثانية عريضة جدا بدقة 8 ميجا بكسل. الثالثة كاميرا الماكرو للتصوير المقرب وتجي بدقة 2 ميجا بكسل. والكاميرا الأمامية 16 ميجا بكسل وتجي بتقنية برضو البكسل الرباعي. أروح لتجربة التصوير. وفي العدسة الأساسية الصور اللي أعطاها الجوال جودة وتفاصيل جيدة، والألوان مشبعة، ولكن الألوان قد تختلف، أحيانا باردة وأحيانا حارة بحسب معالجة الجوال للصور نفسها. في الزاوية العريضة جدا العدسة تعطي رؤية 118 درجة، والتفاصيل اللي يقدمها جدا جيدة وتؤدي المطلوب. والألوان مشبعة، وزي العدسة الأساسية أحيانا تكون باردة وأحيانا حارة. الجوال يدعم التقريب الرقمي حتى 8 مرات باستخدام العدسة الأساسية، وكالعادة الجودة راح تكون عادية جدا لأنه هذا النوع من التقريب يعتمد على البرمجيات. في تصوير البورتريه التغبيش والعزل مرضيين، وأحيانا النتائج جيدة جدا، وبالذات إن كان التصوير على البشر. طبعا ممكن تختلف النتائج بحسب الزاوية والإضاءة، ومجملا في تصوير البورتريه هيأدي الغرض. وخلوا دائما الإضاءة موجهة عليكم والكاميرا موجهة عليكم، فالإضاءة والكاميرا تكون موجهة عليكم وأنتم تأخذوا النور وأيضا تلتقطوا الصور. يدعم تصوير الفيديو بدقة ال 4K و30 إطار في الثانية، ويقدم جودة جيدة ومستوى الاهتزاز مقبول. أيضا الكاميرا الأمامية تدعم التصوير البطيء بدقة 720 و240 إطار في الثانية. في تصوير الكاميرا الأمامية نتائج والتفاصيل جيدة، والنتائج بشكل عام مرضية. في البورتريه الكاميرا الأمامية نتائجها متذبذبة وتعتمد على الزاوية، ولكن بشكل عام تؤدي الغرض. أيضا هذا أداء الكاميرا الأمامية 16 ميجا بكسل. دائما راعوا أن تكون الإضاءة موجودة. شوف شباب الموجود قاعد ماهر يروح، شوف الإضاءة هنا فقعت لأنه هنا في سطوع عالي. هنا محمد موجود، هلا وسهلا. نروح مكان ثاني. شايفين كيف الإضاءة؟ دائما الإضاءة تأثر. خليني أرجع لنفس السبوت لايت عشان أوريكم الجودة كيف.
فرق كبير. دائما استغلوا الإضاءة للشيء الأفضل لكم. الموتو جي 5G يجي بذاكرة عشوائية 6 جيجا بايت مع سعة تخزينية 128 جيجا بايت. أيضا يدعم تشغيل شريحتين أو شريحة وكرت ذاكرة مايكرو اس دي إلى 1 تيرا بايت. النظام التشغيلي هو الأندرويد 10 بواجهة الماي يو اكس الخاصة بموتورولا. الواجهة سلسة وخفيفة وهي قريبة إلى حد كبير بواجهة الأندرويد 10 الخام. الواجهة تمتلك اختصارات عديدة زي إمكانية فتح تطبيق الكاميرا من خلال تدوير معصم اليد لمرتين أو تشغيل الفلاش من خلال خفض الجوال مرتين، يعني هزه مرتين كذا، وغيرها من الاختصارات الأخرى. وعلى فكرة متجر التطبيقات في الجوال حق جوجل بلاي يدعم خدمات جوجل بالكامل. الجوال يدعم البلوتوث 5.1 ويدعم الواي فاي بالتردد الثنائي، أيضا يدعم NFC ومتوافق مع خدمات الدفع زي مادا باي، ويمديكم أيضا تستفيدون من تطبيقات زي STC Pay وخدمات الدفع على نفس الجهاز. مستشعر البصمة زي ما ذكرت هو في الجهة الخلفية، وبعد التجربة قدم سلاسة واستجابة عالية. برضو يدعم فتح القفل باستخدام الوجه ولكن صورة ومو 3D، وما أنصح بهالطريقة لأنها ما هي بمرة آمنة. نقطة إضافية موجودة في الموتو جي 5G هي أنه يمتلك زر جانبي راح يمكنكم من الوصول لمساعد جوجل الشخصي بسهولة. محتويات الصندوق: غلاف شفاف، الشاحن السريع واللي بيكون مطابق للدولة، كيبل الشحن، سماعات 3.5 ملم. والموتو جي 5G متوفر في السوق السعودي وسعره تقريبا 999 ريال وقت ما سويت هذا الفيديو، وأمامكم الأسعار بالعملات الأخرى. خلينا ألخص لكم تجربة الجهاز. فأقول أول شيء بطارية 5000 ملي أمبير، شيء كويس. بطارية أيضا تشحن بشاحن 20 واط، أمر كويس. وجود ال 5G من أكثر الأشياء المميزة في نفس هذا الجهاز. والأداء في الألعاب جدا مرضي، بل أحيانا يكون ممتاز على الخصائص حقت نفس هذا الجوال. الأمر اللي ما عجبني فيه هو بالفعل المواد التصنيعية، فأتمنى أنه موتو يركزوا شوي على المواد التصنيعية، لأنه نوكيا عندهم بنفس الفئة السعرية أجهزة بتصنيع أفضل. والأمر الثاني اللي أتمنى يصير أفضل على هالجهاز إمكانيات الكاميرا. ففي تخبط من ناحية التطبيق، لقينا أنه أحيانا يسكر تطبيق الكاميرا، فأتمنى أنه يجي تحديث قريب هذا التحديث يعالج مشاكل الكاميرا ويخلي الأداء أحسن، لأنه حتى لو لاحظتوا في نتائج التصوير كان في تذبذب في الأداء. فهذه كانت مراجعتي لنفس الموتو جي 5G اللي هو هذا هو بالعلبة، شفتوا اسمه الرسمي. وأكيد كامل الاحترام لهذه الشركة لأنه بالفعل قاعدين يحاولوا يجيبون لنا خصائص رائقة بسعر مرة ممتاز. نهاية الفيديو كل فيديو، سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن واحد أحد.